كيفك، شو اخبارك؟ شو اخبارك؟ تمام. على راسي. انت من ال season 2 صح؟ صح دعاء والله. صح مزبوط. شو الاخبار؟ يا جماعة ترى والله الحمد لله دعاء بخير، ترى هذول كلهم وحشيهم واني بس انا بحبك انت فرح. بس انا المشكلة ما احب اطلع اللغات اللي اعرفها انا. والله الحمد لله يا دعاء، انت اخبارك امورك؟ الحمد لله كثير كثير بحبكم سوا انت وفرح. شكرا لك دعاء. دعاء احكي لنا شو صاير ما صاير بال صاير كثير مشاكل، بكره مكسرة الدنيا، اليوم عملت مشكلة، عم لا احكي لي احكي لي المشاكل اللي ظهروا بالحلقات. ايه اكيد هلا اللي ظهرت. انت سويتي مشاكل؟ ايه سويت كثير مشاكل والله. قاعد يكتبوا لي فرح اثنين. ايه كلهم عم بفكروني عم بقلد فرح، بس انا شخصيتي هيك، ما هو انا عم بقول لهم انه فرح وانا وكل البنات، بنات انه الشعب العربي، نحن كلنا بنغار، كلنا بنكسر، كلنا بنعيط، كلنا هيك بتحس مجانين، عرفت كيف؟ دعاء انت من تونس صح؟ لبنان. اها انت من لبنان، انا حسبالي من تونس. لا لبنان. كيف قضيتي الوقت دعاء؟ حلو، كان تجربة حلوة. حلوة كثير كثير حلوة. شو استفاديتي من قسمة ونصيب؟ استفدت كثير انه لا انه هيك رفقة جداد، ناس جديدة، ناس طيوبة، شيء جديد بحياتي، عرفت كيف؟ تجربة حلوة. إذا شيء جديد في حياتك وناس طيبين وناس عائلة حلوين مرتبين، ليش صارت المشاكل؟ لانه بين كل، يعني كيف بدي اقول لك، بين كل اثنين بصير معهم مشاكل، يعني تخيل بنتين ساكنين نفس البيت اخوة حيصير معهم مشاكل يتناقروا، انا من بلد هي من بلد، اجتمعنا بفيلا وحده، ما حنفهم مع بعض. صح. طيب دعاء، هم فد يوم انه تكوني ندمانه على دخولك في البرنامج؟ لا لا ماني ندمانه على ولا شيء ابدا. شيء انا عملته بحياتي ما بندم عليه ابدا. ايوه ما بندم على شيء عملته بحياتي. هسه انت طلعتي بحب ولا بدون حب؟ بكره بتشوف اذا طلعت بحب او بدون حب. هلا حكيت حدا عراقي. يا جماعة يا جماعة راح اقول لكم شيء، هسه انا تذكرت الشعور اللي قبل كنت تسالون احمد انت طلعت بحب ولا من غير حب، يعني هسه انه حسيت بهذا الشعور لما واحد يريد يعرف شيء وما يقدر يعرفه. صح مزبوط. شو اسمه اليوم حكيت شاب بالبرنامج اسمه علي. شلون؟ عراقي. حكيت شاب عراقي علي. اي علي اعرفه صح. علي بتعرفه؟ شلون ما اعرف علي اوي؟ ارتبطنا. هذا ولادنا هذا. دائما انتم العراقيين عاملين suspense وين ما تروحوا انتم العراقيين.